مشاهدو الفضائل الإثرية أينما كنتم، أهلا وسهلا بكم إلى نشرة أخبار هذا المساء. نستهلها لكم بالعناوين. فخامة الرئيس إسياس أفورقي يستقبل سفراء الدول. انعقدت ورشة عمل حول التواصل الاستراتيجي في قطاع التعليم. تأشيد سد في منطقة ماء أوالد بمديرية حلحل. قادة حلف شمال الأطلس يؤكدون على وحدتهم. خلاف دبلوماسي بين روسيا وألمانيا. أوبك وحلفائها يستعدون لزيادة تخفيضات إنتاج النفط. أهلا بكم إلى التفاصيل. استقبل فخامة الرئيس إسياس أفورقي بقاعة دندن أمس واليوم الرابع والخامس من ديسمبر 29 سفيرا وتسلم أوراق اعتمادهم. حول هذا الموضوع إليكم التقرير التالي بصوت الزميل قاسم أحمد. استقبل فخامة الرئيس إسياس أفورقي بقاعة دندن في الرابع والخامس من ديسمبر 29 سفيرا وتسلم أوراق اعتمادهم. وتسلم الرئيس إسياس أفورقي في الرابع من ديسمبر أوراق اعتماد كلا من سفراء جمهورية إثيوبيا الفيدرالية الديمقراطية والمملكة العربية السعودية وجمهورية ألمانيا الاتحادية وبريطانيا وجمهورية الهند والاتحاد الأوروبي وجمهورية مصر وجمهورية جنوب أفريقيا وجمهورية سلوفاكيا ومملكة بلجيكا وجمهورية نيجيريا الاتحادية وجمهورية صربيا وجمهورية غينيا وجمهورية يوغندا وسفير رومانيا والنمسا وبولندا وأيرلندا. وتسلم صباح الخامس من ديسمبر أوراق اعتماد سفراء جمهورية إندونيسيا وكندا وفنلندا وجمهورية التشيك وإسبانيا والسويد والفلبين ورواندا واليونان والبرازيل وجمهورية فنزويلا. وأعرب السفراء المقدمون لأوراق اعتمادهم عن تمنياتهم بدوام الصحة للرئيس إسياس أفورقي والسلام والاستقرار للشعب الإريتري، مؤكدين استعدادهم للعمل على تطوير علاقات بلادهم مع إريتريا في مختلف المجالات وتوسيع الشراكة والتعاون. وقد تم التوصل خلال مقابلة السفير الإثيوبي رضوان حسين إلى تفاهم لتطوير العلاقات الإريترية الإثيوبية في كافة المجالات وسعي الدولتين للدفع بالسلام والاستقرار والتعاون في المنطقة. وذكر فخامة الرئيس إسياس أفورقي أثناء تسلم أوراق اعتماد سفير المملكة العربية السعودية صقر سليمان القريشي بأن العلاقات الإريترية السعودية تسير بصورة جيدة، مذكرا العمل لتوطيد العلاقات الثنائية واستقرار وسلام حوض البحر الأحمر. من جانبها أوضح سفير صقر سليمان تطور العلاقات الإريترية السعودية التي تتجاوز فوائدها للدولتين، مؤكدا استعداد بلاده لأعلى مراقي التعاون. وقال سفير ألمانيا السيد جيرلاند وولف في اللقاء إن إريتريا باعتبارها الدولة التي يعمها السلام في منطقة القرن الإفريقي يمكنها تقديم مساهمة كبيرة لإحلال السلام والاستقرار في المنطقة. وقال فخامة الرئيس إسياس أفورقي إن السلام والاستقرار المطلب الوحيد لشعوب المنطقة، وإيمانا بعدم وجود خيار سوى التعاون والتعايش يجري العمل المشترك لهذا الهدف بعد انتهاء الأزمات جراء التدخل الخارجي. وأوضح سفير بريطانيا أليستير ووكر رغبة بلاده تطوير العلاقات مع إريتريا، مشيرا إلى الإنجازات التي تحققها إريتريا للحد من تأثير التغير المناخي، ذاكرا كمثال مشاريع تجميع موارد المياه والطاقة الشمسية، مؤكدا استعداد بلاده للتعاون في هذا المجال. وقال الرئيس إسياس أفورقي يجب النظر للتغير المناخي من جميع جوانبه، موضحا استعداد إريتريا تقديم المساهمة حسب الإمكانات، ومشددا وجوب التركيز على المشاريع التطبيقية الملموسة. وأعرب السفير الهندي سوبهاش تشاندي عن ارتياحه لكونه أول سفير هندي مقيم، مؤكدا استعداد ورغبة بلاده للتعاون الثنائي في مختلف المجالات. وأوضح فخامة الرئيس إسياس أفورقي أنه ليس على إريتريا وحسب بل على إفريقيا عامة تطوير علاقات بناءة مع الهند، مشيرا إلى رغبة إريتريا لتوسيع علاقات التعاون التي بدأها مع الهند، خاصة لتنمية القدرات البشرية والمجالات الأخرى. وأشاد سفير الاتحاد الأوروبي جابور إكلودي بمساهمة إريتريا للتكامل الإقليمي، مؤكدا استمرار التعاون في المجالات ذات الاهتمام المشترك. ودعا الرئيس إسياس أفورقي العمل لتعزيز علاقات العمل بفهم جيد للتطورات الإقليمية، موضحا أولويات إريتريا في التكامل الإقليمي.
وأكد سفير جمهورية مصر العربية شادي جمال الدين الشرقاوي عمل مصر بقوة لتطوير واستمرارية العلاقات الجيدة مع إريتريا إلى أعلى مستوى. وذكر فخامة الرئيس إسياس أفورقي أهمية مكانة مصر على المستويين الإقليمي والعالمي، داعيا قيامها بدورها. وأوضح سفير جنوب أفريقيا بيرسر فرانس موبوزيلي كومش رغبة بلاده لتمهيد جسر التعاون وتبادل التجارب في مجالات الاقتصاد والتعليم والثقافة، وتعزيز علاقات إريتريا وجنوب أفريقيا لتطوير العلاقات التي بدأت قبل الاستقلال بين البلدين. انعقدت يومي 4 و5 من ديسمبر الحالي بالعاصمة أسمر ورشة عمل حول التواصل الاستراتيجي في قطاع التعليم، إضافة إلى وضع خطة للتعليم ما قبل النظام والرعاية اللازمة. وألقى ممثل وزير التعليم السيد بيدروس هيلا مريم كلمة أوضح فيها ارتباط المستندات بالسياسات التي تصدرها الحكومة الإريترية في مختلف المراحل، فضلا عن العمود الرابع لأهداف التنمية المستدامة وتنفيذها بسبل متماسكة. من جهتها قالت ممثل صندوق الأطفال بالأمم المتحدة السيدة شاهين نيونوفر أن أكثر من 175 مليون طفل لم يحصلوا فرص التعليم قبل النظام على مستوى العالم، مما يعني ذلك حرمان 8 طفل من أصل 10 أطفال فرص التعليم في الدول ذات الاقتصاد المتدني، مؤكدة جاهزية منظمتها للتعاون مع إريتريا في برنامجها المستدام الذي هو قيد التنفيذ. وقدمت في الورشة مستندات التواصل الاستراتيجي في القطاع التعليمي الموضوع للتنفيذ ما بين عامي 2020 و2022، إضافة إلى خطة التعليم قبل النظام والرعاية وتم مناقشتها. وأشار كل من المدير العام للتعليم العام السيد موسى حسين نايب ومسؤولة وحدة التعليم قبل النظام السيدة أبا بهبتم لوكالة الأنباء الإريترية أن الهدف من البرنامج هو رفع مستوى تقديم التعليم قبل النظام إلى 30% في العام 2022 وتقريره من حيث النوعية، فضلا عن إنجاح حملات التوعية التعليمية. وتم إثراء المستندات عبر الآراء والأفكار البناء التي قدمها كافة أعضاء الوزارة القادمين من الأقاليم وكذلك الشركاء، وعلم بأنه سوف يشرع العمل فيه في العام 2020. نظم مكتب مفوضية الثقافة والرياضة في الإقليم الأوسط ورشة عمل يومي 3 و4 من ديسمبر حول حماية التراث والحفاظ عليه تحت شعار حماية التراث مسؤولية جميع المواطنين. وقال المدير العام لقسم الثقافة والرياضة السيد اندرياس اسمرون في الورشة التي نظمت بقاعة إدارة الإقليم الأوسط أن المعرفة القوية بالثقافة تمكن من الحفاظ على الموروثات الثقافية المادية وغير المادية ونقلها إلى الأجيال، داعيا المشاركين لتوسيع معرفة المجتمع. وقدمت في الورشة أوراق عمل حول التراث غير المادي والموروثات الثقافية والهوية وأهمية الحفاظ على التراث الشفوي وأهمية حماية الآثار وتوثيق التراث وأساليب الدراسات التراثية وأهمية التخطيط. وأوضح حاكم الإقليم الأوسط اللواء رمضان عثمان أولياء أهمية ورشة العمل، داعيا لمواصلة وضع برامج تطبيقية. في إطار الجهود الدبلوماسية الجارية، نظم المواطنون في مختلف دول المهجر أنشطة دبلوماسية واسعة. ولمزيد من التفاصيل إليكم التقرير بصوت الزميل محمد علي حميدة. شاركت إريتريا في المؤتمر السنوي 31 للمنظمة الدولية للملاحة البحرية الذي عقد في لندن البريطانية من 25 من نوفمبر وحتى 4 من ديسمبر، بينما قام الأريتريون المقيمون في فرانكفورت ومانهايم الألمانية ومونتريال الكندية والكويت بمختلف الأنشطة الوطنية. واختار المؤتمر الذي شاركت فيه 174 دولة عضو الهيئة التنفيذية العليا التي تخدم من عام 2020 وحتى 2021. من جهة أخرى، عقدت اللجنة الوطنية في ألمانيا اجتماعها السنوي في فرانكفورت بحضور ممثلين من 14 مدينة، وقيم الاجتماع أنشطة اللجنة وتطورها، مبينا برامج العمل المساعد للأنشطة المستقبلية. وقدم مسؤول الشؤون الدبلوماسية والإعلام في سفارة إريتريا في ألمانيا السيد تخلو توضيحا في الاجتماع بشأن الأوضاع في البلاد ومنطقة القرن الإفريقي. كما أوضح مسؤول الشؤون الشعبية والمجتمعية السيد كحساي تولدي فرص الاستثمار الممهدة في إريتريا، مشيدا بجهود التنظيمات الوطنية للعمل المنسق.
في غضون ذلك أحيا الأريتريون المقيمون في مانهايم بألمانيا اليوم العالمي للمعاقين، مؤكدين بأن مساعدة المعاقين مسؤولية جميع المواطنين. ودعا مسؤول الشؤون الشعبية والمجتمعية في السفارة الأريترية السيد كحساي تولدي لتعزيز دور الجميع لمساعدة المعاقين. وتم التبرع بمبلغ 2500 يورو جمعت من المشاركين في المناسبة لجمعية معاق الحرب. من ناحية ثانية، احتفلت الجالية الأريترية في مونتريال الكندية وأعداء الأمانة في مونتريال بالذكرى 40 لتأسيس الاتحاد الوطني للمرأة الأريترية. وقالت مسؤولة فرع الاتحاد في المدينة السيد ألم بلاي إن مساهمة ومشاركة المرأة الأريترية للاستقلال والدفاع عن السيادة يتواصل للتنمية والازدهار. وناقشت عضوات الاتحاد في المناسبة البرامج المستقبلية وتبرعنا ب$850 كندي. كما احتفل الأريتريون في الكويت بالذكرى 40 لتأسيس الاتحاد الوطني للمرأة الأريترية. وأوضحت مسؤولة فرع الاتحاد في الكويت السيدة مليئة دقي دور ومساهمة الاتحاد في مختلف المراحل، مؤكدة العمل الآن أيضا لإعمار البلاد. وقال القائم بأعمال السفارة الأريترية في الكويت السيد حمد يحيى حالي أن المشاركة الكاملة للمرأة ساهمت في الوصول إلى المرحلة الحالية. وقدمت الاتحادات الوطنية الأريترية كلمات تضامنية في المناسبة. شهد في منطقة ماي أوالد بمديرية حلحل بإقليم عنسبة سدا بتكلفة بلغت 3 ملايين أقفى. وأوضح السيد تخصص قدوم المدير العام لقسم التنمية المعمارية في الإقليم بأنه يتوقع من السد المشيد في الأول من ديسمبر تنمية مساحة 14 هكتار إضافة إلى حل مشكلة مياه الشرب. وقال حاكم إقليم عنسبة السيد علي محمود في مناسبة التدشين أنه ينبغي على سكان المنطقة الاستفادة جيدة من السد وتأمين استمرارية خدماته، مناشدا إياهم إصلاح مساقط المياه لحمايته من الامتلاء بالطمي. من جهته أوضح مدير مديرية حلحل السيد قرماتين أبرهة عن جاهزية إدارته لإعداد الشتول والبذور للمزارعين. كما أكد المزارعون اتخاذ خطوات جيدة للعمل التنموي الدؤوب استفادة من البنية التحتية الزراعية المتاحة. تجري أنشطة نافرة واسعة لحصاد المحصول الزراعي في مديرية الدخالة وبشكل خاص مزارع الطاف. وكان نفير قام به الطلاب وعمال المؤسسات الحكومية قد حصد مساحة 12,000 هكتار من الزراعة. وأوضح المشاركون في النفير مساهمتهم حسب المستطاع للحصاد وجمع المحصول توخيا من الأمطار والآفات. سيداتي سادتي، لا فاصل مسمى نوافيكم بالأنباء العالمية فتفضلوا بالبقاء معنا. أهلا بكم من جديد. تعهد قادة حلف الشمال الأطلسي بالتضامن لمواجهة التهديدات من روسيا والإرهاب، وأقروا بالتحديات التي يمثلها تصاعد نفوذ الصين، وذلك في القمة التي خيمت عليها مرة أخرى نوابات غضب الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. ووافق الزعماء 29 الذين اجتمعوا على مشارف لندن للاحتفال بالذكرى 70 لتأسيس حلف الأطلسي على بيان مشترك على الرغم من الانقسامات بشأن الإنفاق والاستراتيجية والتبادلات الحادة بين العديد من رؤساء الدول. وألقى ترامب مؤتمرا صحفيا نهائيا كان مزمعا إقامته ليعود مباشرة إلى واشنطن على الرغم من تفاخره بإقناع حلفاء الأوروبيين بزيادة الإنفاق الدفاعي وإقناع تركيا بالتخلي عن اعتراضاتها على اعتماد خطة دفاع محدثة لدول البلطيق وبولندا. وأثار ذلك غضب ترامب الذي انتقد ترود لعدم تحقيق هدف أعضاء الناتو بإنفاق 2% من إجمالي الناتج المحلي على الدفاع. قامت ألمانيا بطرد الدبلوماسيين الروسيين 2 بعد أن خلص المدعون إلى أن موسكو قد تكون متورطة في مقتل جورجي متحدث من الأقلية الشيشانية وكان قياديا سابقا في الشيشان في حديقة في برلين. وعلى إثر ذلك قال متحدث باسم وزارة الخارجية الروسية في موسكو لوكالة الأنباء الفرنسية أننا مضطرون لاتخاذ سلسلة من التدابير للرد على ذلك. من جهتها ذكرت وزارة الخارجية الألمانية في بيان أن 2 من موظفي السفارة الروسية في برلين شخصين غير مرغوب فيهما بمفعول فوري. وذكرت وسائل إعلام ألمانية أنه يشتبه بأن وكالة الاستخبارات الروسية قامت بتجنيد القاتل. قالت مصادر من أوبك ومنتجين متحالفين معها
أن المنظمة وحلفائها بقيادة روسيا يقتربون من الاتفاق على زيادة خفض إمدادات النفط العام القادم لدعم أسعار الخام ومنع حدوث تخمة. وتجتمع منظمة البلدان المصدرة للبترول أوبك في فيينا، ويلي ذلك اجتماع مع روسيا وآخرين في المجموعة المعروفة باسم أوبك زايد يوم الجمعة. وقالت 3 مصادر من أوبك زايد لرويترز يوم أن المجموعة ستناقش زيادة التخفيضات الحالية البالغة 1.2 مليون برميل يوميا بأكثر من 400 ألف برميل يوميا. تعطي مجموعة من البيانات الجديدة الواردة من مسبار تابع لإدارة الطيران والفضاء الأمريكية ناسا تعطي رؤية فريدة للرياح الشمسية والطقس في الفضاء بصورة عامة أكبر، حيث مرت المركبة من الجزء الأبعد للغلاف الجوي للشمس. وقدم علماء تفصيلا لأول نتائج منشورة من مسبار باركر الشمسي، وهو مركبة فضاء أطلقت في عام 2018 في رحلة اقتربت من الشمس على نحو أكبر من أي جهاز أو مركبة أخرى. وتقدم النتائج تفاصيل جديدة حول كيفية تأثير الشمس في طقس الفضاء، وهي تعيد تشكيل فهم علماء الفلك للرياح الشمسية العنيفة التي قد تشوش على الأقمار الصناعية وعلى الأجهزة الإلكترونية على الأرض. وتبعد الأرض حوالي 93 مليون ميل عن الشمس، واستطاع المسبار أن يقترب من الشمس لمسافة 15 مليون ميل لجمع بيانات استخدمت في الدراسات المنشورة في دورية. نصل وإياكم إلى ختام هذه النشرة. شكرا لكم على حسن المتابعة والإصغاء. دمتم في أمان الله.